اصعب اختبار اليوم عندنا للكاديلاك. هاي طلبتوها، التعليق مال الولد عبر ل 2500 like، حلو، حتى متابعين راحوا. المهم راح نجربها، تعبر المي لو ما تعبر. شقنا ال like والمتابعة حتى السيارة من تطلبها تطلع لك. شدي، نسيت احمي ال tire. شدي لك ويلي، يقول لك ليش تدوس بريكات؟ يابا تطفر مو تعبر. عيني، يلا شدي. ذني خفاف خفاف، ذني خفيفات. اريد اوقفها لك، عاش ويلي. هوب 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 هوب، نانا دائما يطفن. عاش، عبر. او شنو هاي؟ والله بطلة، شفتها؟ ظلت قاعدة بالقاع، هالقد ما ثقيلة السيارة. يلا بقى لنا كم وحدة كم وحدة. هاي 45، هاي وذيك هن اصعب اثنين. ويلي، شدي شدي. باع سيارة ظل بالقاع، ثقيلة ثقيلة ثقيلة، مبينة يعني الدفع الرباعي يا اخي عالم ثاني. لا تقول لي كاديلاك. ايه.